طيبوا أفواهكم بالصلوات العاليات على محمد وآل محمد. الثانية على حب محمد وآل محمد لقضاء الحوائج وشفاء المرضى. الثالثة بأعلى أصواتكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك المحمود المالك الودود مآل كل مطرود ساطح المهاد موطد الأطواد، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحضور الكريم، أيها المفتونون بحب سيد الشهداء صلوات الله وسلامه عليه، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أيامكم وأيامنا بهذه المناسبات الطيبة وبحلول شهر شعبان الخير والأفراح والمسرات وبولادة الأقمار من آل محمد. بهذه الذكرى الطيبة أبعث بأسمى آيات التهاني والتبريكات إلى مقام نبينا الكريم محمد صلى الله عليه وآله وسلم. نصلي على محمد وإلى وصيه أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه، وإلى الصديقة الكبرى السيدة الزهراء روحي فداها، وإلى الأئمة الأطهار من ولد الحسين، وإليكم وإلى شهدائنا الأبرار الذين بتنا بفيض دمائهم الزكية نسير على ذلك النهج المبارك. أسعد الله أيامكم وأيامنا، نعيش في هذه اللحظات ذكرى طيبة لولادة سيد عرف بالوفاء والإخاء، من نلوذ بجواره في هذه اللحظات، سيدي أبي الفضل العباس عليه السلام. نعم، باسم الإله وفي ثنائه أبتدي، والشكر يأتي بعده وتحمدي، وبخير ما فيه استهل ذو الحجى ذكر الصلاة على النبي محمد. أقول لمن أفسد الدهر حاله وبات كثيرا لا يرجى له جبر، تسلوا بالعباس لذ غير آيس، فكم أصلح العباس ما أفسد الدهر. سيدي يا أبا الفضل العباس، أنت تنظر إلى قلوب محبيك في هذه اللحظات، يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. أسعد الله أيامكم وأيامنا بشرور بالغ وشرف رفيع تقيم الأمانة العامة للعتبة العباسية المقدسة الاحتفال السنوي بذكرى ولادة الأقمار من آل محمد صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. أسعد الله أيامكم وأيامنا، وتقبل الله منكم ومنا صالح الأعمال. على بركة الله نبدأ هذا الاحتفال بتلاوة آيات بينات من الذكر المبارك الحكيم، نستمع إليها بصوت قارئ العتبة العباسية المقدسة القارئ الأستاذ عمار الحلي، يتفضل نستقبله بالصلوات العاليات على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله العلي العظيم. أفلح من صلى على محمد وآل محمد. موفور الشكر والامتنان لقارئ العتبة العباسية المقدسة عمار الحلي على هذه التلاوة الطيبة المباركة، شكراً جزيلاً لكم وأسمعكم الله كل خير. إلى الذين صدقوا ما عاهدوا الله عليه، الذين انتقلوا إلى جنان الخلد وراحة الصالحين ورافقوا النبيين والصديقين، الذين شرفهم الله تعالى بقوله بسم الله الرحمن الرحيم: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون، الذين تعجز الكلمات عن وصفهم إلا أنهم حقا الأجل قدرا والأعظم أجرا ومثوبة، لشهدائنا الأبرار من قواتنا الأمنية وحشدنا وإلى روح علمائنا الأعلام نقف إجلالاً لهم لقراءة سورة المباركة الفاتحة. شكراً جزيلاً لكم. على بركة الله نبدأ ونبحر
مع الشعر والشعراء، مع الوزن والقافية، في حب سيد الوفاء والجود والإخاء سيدي أبي الفضل العباس عليه السلام، مع مشاركة شعرية للشاعر نجاح العرسان. يتفضل نستقبله بالصلوات العاليات على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أحسنتم، مبارك الله بكم، أهنئكم جميعا. أولا أهنئ صاحب العصر والزمان مراجعنا العظام، أهنئ الأمة الإسلامية جمعاء لا بأس، شيعة أمير المؤمنين محبو محمد وآل محمد في هذا اليوم، وأهنئكم أنتم جميعا إن شاء الله. نسأل الله سبحانه وتعالى ببركة سيدي ومولاي أبي الفضل العباس أن يمن علينا بالصحة والعافية والأمان. أجز خطايا فإني تابع سببا، يا مالي الطف من آياته عجبا. أجز خطايا فإني تابع سببا، يا مالي الطف من آياته عجبا. لم تحجب الشعر عني عندما قصرت عيناي عن معجز في سرك احتجبا. تأوي إليك من العشاق أفئدة أتتك لما لقت من دهرها نصبا. وقيل عنا بأننا مغرقون ولا شفيع ينجي رهينا بالذي اكتسبا. مشى لساق العطاش الناس ساقية لا دمعة رغبا، أو حسرة رهبا، من ذنبه فوق جذع اليأس يصلبه، ومثله دمعه في عينه صلبا. يهز بالعين والكفين ميته حتى يرى الجذع حيا يذرف الرطبا. يعمرون قصور الشرك من ذهب، يكفرون بهن القبة الذهبا. يكذبون شفاها صدقتك، وهم يقبلون أياد تعبد الكذبا. قصائدي كلما حاولت ضحكتها، يعني عيد، قصائدي كلما حاولت ضحكتها يهزن الناي في أحزانها قصبا. فالحزن آيتنا الأولى ودمعتنا رضاعنا حين أضحى الجرح محتلبا. فسمن الدمع واكتبني هويته، فليس في العمر ما يستعذب الطربا. دنوت بابك مضعونا على ثقة، دنوت بابك مضعونا على ثقة بأن بابك باب الله ما وهبا. أكلما خف مندس بفكرته أرادني راقصا من خلفه ذنبا. ليزرع الحرف أخطاء وألسنة خلافها قطع الأسباب والنسبا. بعين هند يرانا دين خنجره، لأننا عرب لا نشبه العرب. ليزرع الحرف أخطاء وألسنة خلافها قطع الأسباب والنسب. بعين هند يرانا دين خنجره، لأننا عرب لا نعجب العرب. وأي نهر كهذا الجود آيته أن يلمس البحر يغدو سائغا عذبا. إن يسألوك لماذا مات من ظمأ، فقل لأن العبا من نحره شربا.
يسألوك لماذا مات من ظمأ، فقل لأن العبا من نحره شربا. وحين فاحت من الشريان وردته، وحين فاحت من الشريان وردته، تنفس الرمل إحساس الذرى قببا. وإذ سكينة من للماء نادبة، وإذ سكينة من للماء نادبة، وثبت خير مجيب خير من ندبا. لما رأوك جمعت الذاريات يدا، تبعثروا مثل أشتات الدبا هربا. ناموا على النهر حين استيقظوا كسفا، كأن عزم علي بينهم وثبا. لا عاصم اليوم، لا عاصم اليوم من طوفان غضبته، وقد تناثرت الهامات محض هبا. لا تلمسوا مرجلا للغيظ في دمه، أبو الفضل، لا تلمسوا مرجلا للغيظ في دمه، من يمسك الأرض أن تنهار إن غضبا. فأفق عينيه في إصغاء هدأته، فأفق عينيه في إصغاء هدأته، برغم كل اضطراب الأفق ما اضطربا. ذرفت دمعي وعين الدرب تذرفني، ذرفت دمعي وعين الدرب تذرفني، فبان منا مسيل أذهل السحبا. حاف يسابقني دمعي وأسبقه، وعذرنا أن كلانا جاء منسكبا. حاف يسابقني دمعي وأسبقه، وعذرنا أن كلانا جاء منسكبا. لو أن عيني بهذا الدمع مذنبة، أقبل الذنب مقتولا ومرتكبا. ونستحي حيث باب الأجر مشرعة، أن نطلب الأجر حتى نرزق التعب. فكل دمعة باك إن نظرت لها، تخط فوق الثرى من حرها ندبا. مولاي ماذا وما أقسى عليك ترى، بعين زينب دمع يشبه العتبة. ولو تبعت خطاها وهي باكية، أبصرتها تذرف الأجفان والهدبا. ولو تبعت خطاها وهي باكية، أبصرتها تذرف الأجفان والهدبا. غريبة تتقي بالصبر زاجرها، ما أسكت الصوت فيها دمعة الغرباء. لما رأى النار ما بين الخيام، رأى من خلفها أمة حمالة حطبا. عمن لعين أطاعت أن أراك بها، عمن لعين أطاعت أن أراك بها، على الشريعة مقتولا ومستلبا. وقد دناك غريب الطف منكسرا، تدحرج الحزن في أعماقه لهبا. وسهم عينك يمشي بين أعينه، وسهم عينك يمشي بين أعينه، بدمعه والدمى جللت مختضبا. برجفة الثغر والخد التريب مشى إليك، يلثم منك الراعف التريبا. والشمس ذابلة والأفق مكتئب، وقد حكى وجه عرش الله مكتئبا. إن الفرات يتيم والعراق بلا يدين، فامسح على رأس الفرات أبا. فإن كففت عن المعني قافيتي، فأكرم الشعر ألا تجرح الأدبا. وليس تهدأ يا مولاي شقشقتي، والشاعر الحر من يبكي إذا كتب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موفور الشكر والامتنان للشاعر الأستاذ نجاح العرسان على هذه المشاركة الطيبة. طابت دموعكم ودام هذا القلم في خدمة سيد الجود والوفاء والإخاء، سيدي أبي الفضل العباسي عليه السلام.
أسأل الله لكم التوفيق والعافية على حب سيدي أبي الفضل العباس. صلوا على محمد وآل محمد. أصحاب الحوائج يرفعون أياديهم، ونحن في هذا الجوار المبارك لسيدي ومولاي أبي الفضل العباس عليه السلام. يا سيدي تنظر وترى، وقلوب المحبين يتجمعون في هذه اللحظات وهم ينادون بأعلى أصواتهم: لبيك يا عباس، لبيك يا عباس. أسأل الله لكم التوفيق والعافية. نعم تفضل. يقول: لا تضرب الأخماس بالأسداس، لا تضرب الأخماس بالأسداس، واحسن بظنك في جميع الناس، إن الحياة كبيرة ساحاتها جمعت من الأعراق والأجناس، فأنس إلى خلق العباد وطيبهم، ودع الخضوع لريبة الوسواس، واصحب بدربك صادقا متدينا، واصحب بدربك صادقا متدينا، شهما يعينك في الخيار القاسي. وتأبطا خيرا وزورا محفلا متلألئ الأضواء، كالأعراس كي ترفع فيه الصلاة صريحة لمحمد في مولد العباس. صلوات. طيب الله أنفاسكم. أسأل الله لكم التوفيق والعافية، وتقبل الله منكم ومنا صالح الأعمال. نعم مع مشاركة شعرية طيبة مباركة لخادم أبي الفضل العباس عليه السلام الشاعر زين العابدين السعيدي، يتفضل محيا بالصلوات العاليات على محمد وآل محمد. يا الله الحضور الكريم جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا الله نهنئكم بذكرى ولادة قمر العشيرة سيد الماء وحامل اللواء وساقي عطاشا كربلاء المولى أبي الفضل العباس عليه السلام، ونرفع التهاني إلى مقام صاحب الأمر والزمان وإلى سيدتنا ومولاتنا الزهراء وأمير المؤمنين بالصلاة على محمد وآل محمد. أحسنتم، في ليلة مولد العباس سلام الله عليه كأني بالسيدة زينب عليها السلام أتت إلى كربلاء وتقول: يا أبو عبد الله جيتك كل شوق، قوم خويا الليلة ميلاد القمر، هذا خوي التارس التاريخ ماي مو شموع اليوم نعلق لنهر، هذا يمه للفتن موت وعذاب، وهذا يمه للزرع غيمة ومطر، اليوم كل نوق السبن ذبح حكون، ونعزم الدنيا على ميلاد الأغر، وننصب خيام الطفوف وماكو نار، ولا سهم يذبح طفل من النحر، وتحضر الزهراء وياها الرسول،
وكلها تحضر من علي للمنتظر، وندعي نهر الكوثر وينزل مطيع، وخلي نهر العلقم ويدور لبر جربة العباس. اليوم وننصب خيام الطفوف وماكو نار ولا سهم يذبح طفل من النحر، وكلها تحضر وتحضر الزهراء وياها الرسول، وكلها تحضر من علي للمنتظر، وندعي نهر الكوثر وينزل مطيع، وخلي نهر العلقم ويدور لبر جربة العباس. خير تفيض ماي لا سهم ضاقت ولا شفن بتر، اليوم إن اليوم ميلاد الكفيل، اليوم معنى الخوة بالدنيا انتشر. كيد كيدك وسع سعيك يا يزيد، وشوف مرقد كافل واشبع قهر. كيد كيدك انت وينك، كيد كيدك وسع سعيك يا يزيد، وشوف مرقد كافل واشبع خبر، وشوف مرقد كافل واشبع قهر. انت وينك لا ذكر لا جاه ظال، وقبة العباس طخت بالقمر. قوم خويا حسين لان هذا الكفيل، قوم خويا حسين لان هذا الكفيل، وهم يحجون وابن حيدر حضر. خويا زينب يا هلا بهذا العفاف، يا هلا بجيتك يا بنت خير البشر. انت تتعني لي لا والله حرام، بجالك وجال الحسين اسم كبر. انا رايد نحتفل بالشام غاد، خاف اهل الشام ما عدهم خبر. على حبه صلوا على محمد وآل محمد. أنا أعتذر، القصيدة كتبت يوم أمس شوية، خاف بها بيات عبرتهن ما حافظهن. جزاكم الله خير، الله يحفظك، الله يسلمك، جزاكم الله خير. إحنا في دائما في شعبان نبقى بحيرة، مواليد كثيرة طبعا، مولد الإمام الحسين، الإمام السجاد، غيرها. فأقول لا بأس بأنه نقرأ إلى الأصل الذي تفرعت منه هذه الفروع، أمير المؤمنين سلام الله عليه. أقرأ لوحة وبعدها قصيدة للسيدة زينب. أقول إش قد تناقض سيد بشخصك لقيت، بقد تناقض ليلنا وي النهار، على الفقير شفوفك مطرا حنين، وعلى يغيظك تجدح عيونك شرار، بملحة تتعشى وخبز أسمر شعير، الخزنة كلها ببيتك وعندك حصار، لونك أصفر ينقلب وقت الصلاة، وتوقف بنص الحرب كلك خضار، وعجب سيفك لعبة بجفوف اليتيم، وماكو شارب ما رجف من ذي الفقار، وعجب سيفك لعبة بجفوف اليتيم، وماكو شارب ما رجف من ذي الفقار. من ادور بيتك إش أرد القبي، بس حصير ورحة ومصلى وسمار، هن ذنب بيتك الما أدري عاد، كان ملكك سيدي لو كان أجار، عقلي ما يعقل همير المؤمنين، الأشر ورد الشمس ما عده دار، ومو غريبة مو غريبة يجوز، لا تشمر بعيد، عندنا مرجع، عندنا مرجع حسا قاعد بالأجار. حفظاً وسلامةً لمرجعنا السيد علي الحسين السستاني، صلوا على محمد وآل محمد. مفور الشكر والامتنان لخادم أبي الفضل العباس عليه السلام الشاعر زين العابدين السعيدي. نعم، دام هذا الإبداع في حضرة سيدي أبي الفضل العباس عليه السلام وفي حضرة زينب روحي فداها طبتم، ودام هذا القلم في خدمة محمد وآل محمد. استثماراً للوقت مع مشاركة طيبة أخرى للشاعر العزيز الموفق الأستاذ حمزة السماوي، يتفضل نستقبله بالصلوات العاليات على محمد وآل محمد. نبتدئ بأبو الفضل العباس سلام الله عليه. عندما كان يوم العاشر من محرم، وجاء الشمر وقال أين بنو أختنا، فخرج إليه أبو الفضل العباس فيقول الشاعر، يقول وقف وقف كل شي حلو،
وي كل شي مو زين، وقف كل شي حلو وي كل شي مو زين. ابليس ابن ذي الجوشن قام ينصح، تعال ويانا تلزم رقبة الماي، بدل ما تنذبح خليك تذبح، تعال ويانا تلزم عمرة الجيش، أخليك بذهب عباس تسبح. ضحك عباس، ضحك عباس واستغرب شمر، قال شنو يضحك بحكي وقاعد اشرح؟ قال له هاي ضحكة أم بالبيت، هيك أم منموتا راح تفرح. هوسات إن شاء الله اثنين، واعتذر عن الإطالة. يقول بكيف الماي كان يجيب ويحرك، بكيف الماي كان يوقف ويحرك، والفتحة اللي بعينه كان فتح مكة، كان داخل مضيف وما دخل عركة، كان داخل مضيف وما دخل عركة، وهز الطف هزت فنجانه، هز الطف. الهوسن الثانية إن شاء الله. تدعي اليوم كل هالقاصي والداني، يا عباس يا الماكو إلك، يا عباس يا الماكو إلك، بجاهك الله يحفظ علي، بجاهك الله يحفظ علي. شو ما أسمع صوت قاعد. بجاهك الله يحفظ علي ويخلي خيمة على أحبابه، ويخلي خيمة على أحبابه. هذا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مفر الشكر والامتنان للشاعر العزيز الموفق حمزة السماوي على هذه المشاركة الطيبة. نعم، أنتم ونحن مع مشاركة شعرية أخرى لخادم أبي الفضل العباس عليه السلام الأستاذ الشاعر محمد الفاطمي، يتفضل نستقبله بالصلوات العاليات على محمد وآل محمد. يا الله، السلام على سيدي ومولاي أبي الفضل العباس ورحمة الله وبركاته، ومن خلاله التحايا وآلاف السلام إلى سيدي ومولاي أبي عبد الله الحسين، وباسمهما التحايا والاحترام لكل الحاضرين جميعا. السيد أمين العتبة العباسية المقدسة المحترم، والسادة أعضاء مجلس الإدارة، كل رؤساء الأقسام، وكل خدام أبي الفضل العباس، وكل الزوار، السلام عليكم مرة أخرى، وكل عام وأنتم بألف خير وعلى خطى أبي الفضل العباس عليه السلام. إن شاء الله نتمنى منكم كتحية لصاحب العصر والزمان الصلاة على محمد وآل محمد مع رفع الأيادي وبأعلى الأصوات. بارك الله بكم. بولادة العباس دقت على اجتاف الكافل توصيه، قالت له ولدي، وهاي امه قال لها، منو هاي؟ ام العباس، لذكرها ولقضاء الحوائج جميعا صلوا على محمد وآل محمد. دقت على اجتاف الكافل توصيه، قالت له ولدي، وهاي امه قال لها، انا يا بالفضل خادمة اهل البيت
مسيرة خدمتي بكربلة تكملها خادم للحسين برتبة العباس شتفكون بس الجربة شايلها باكر لو مشيت بضعنك اخذ وياك وصيتي وقل لي يما تنفذت كلها خلها ببالك ولا تنسى أمر حسين اليم زينب يقف لو انت لو ظلها. أعيد بصلواتكم على محمد وآل محمد. خالد دقت على كتاف الكافل توصي قالت لولدي وهاي أم قال لها أنا يا بالفضل خادمة أهل البيت مسيرة خدمتي بكربلة تكملها خادم للحسين برتبة العباس شتفكون بس الجربة شايلها باكر لو مشيت بضعنك اخذ وياك وصيتي وقل لي يما تنفذت كلها خلها ببالك ولا تنسى أمر حسين اليم زينب يقف لو انت لو ظلها رف برايتك غير هو التاريخ وبمحمل معون عيونك اشتلها لا تنزلها عينك لحظة عن معون ويم حسين لا عينك تنزلها تقعد على ركبك يا الله تحاكي تدنق على جفوف ايده وتقبلها من تنادي باسمه تقول له يا مولاي نعم وام الخدر مولاتي قل لها تطشر ضوة اش ما زينب تحاكيك من توقف قبالك تستعد لها اكتب على الخيام القمر كافلها اكتب على الخيام القمر كافلها هنا ينحفر قبر الراد يوصلها صعب الحرب بس سيفك يسهلها طفيها الحروب لازم تطفي النار لكن شمعة العريس تشعلها واقصد للشريعة الهيبتك مو ماي إذا وردت خيامك عطش ذبلها جودك ترسى جودك ترسى لا تخلي النهر عطشان من مي قصتك لجروفة بدلها تتلقى السهم ملقى الحسن للضيف أين بلد تجيب عينك استقبلها ترفع راس أمك ضربة العمود خادم تتلقى السهم ملقى الحسن للضيف أين بلد تجيب عينك استقبلها ترفع راس أمك ضربة العمود واعرف راسك الحاري تحملها وإذا قطع وجفوفك إذا قطع وجفوفك صيح يا زهراء تجيك ومن تجيك الفاطمة اسألها ها وفيت وتقل لك نعم وفيت أو تبوس جفوفك وعينك تكحلها والسلام عليكم. تبوس جفوفك وعينك تكحلها دام هذا الإبداع لخادم أبي الفضل العباس الشاعر محمد الفاطمي وكتبكم الله في سجل السيدة الزهراء صلوات الله وسلامه عليها على حبها صلوا على محمد وآل محمد وانتقال من الشعر والشعراء والوزن والقافية إلى الحناجر الحسينية التي تصدح في حب صاحب الجود والوفاء والإخاء سيدي أبي الفضل العباس عليه السلام مع مشاركة طيبة لخادم أبي الفضل العباس الرادود العزيز الموفق ماهر الكربلائي يتفضل محياً بالصلوات العاليات على محمد وآل محمد سعد الله أيامنا وأيامكم بهذا الشهر الفضيل وهذه الولادات الميمونة القصيدة طلب إن شاء الله باكر
ننسأل عن الهوية ونقول الهوية، باكر ننسأل عن الهوية ونقول الهوية، حيدرية هناك الما يضيعون عشاق الولاية، هناك الما يضيعون عشاق الولاية. صلوا على محمد وآل محمد. باكر ننسأل عن الهوية ونقول الهوية حيدرية. يلا باكر ننسأل، ما شاء الله، ونقول الهوي يا حيدرية، هناك الما يضيعون عشاق الولا. العياد الفوق باكر ننسيل عليل، ما شاء الله، وين قول الهوي يا حيدري، مدى اسمع باكر ننسيل اعلى اعلى، وين قول الهوي يا حيدري، هناك الما يضيعون منو عشاق باكرين. نادي قفوهم حسب ما قالت الآية، باكرين نادي قفوهم حسب ما قالت الآية، بساحة المحشر يا عالم ننسأل عن الولاية، أو نشكر المعبود احنا بحب علي من البداية، اللي يعرض جوازه بالحشر. اسمعني عمّا، الله يبارك بيكم يعطيكم العافية إن شاء الله، مأجورين. اللي يعرض جوازه بالحشر، البي ختم من حيدر، ما أسمع، قلبي ختم من حيدر، قلبي ختم من حيدر، الأخير ماذا أسمع، قلبي ختم من حيدر، يمور المال علمني أني عبور، بالقيامة يتيه راية، بالقيامة يتيه راية، يل تبغض علي ميحنتك ميحنة، قطنا وشيلها من اذنك الجنة، يل تبغض علي ميحنتك ميحنة، قطنا وشيلها من اذنك الجنة، بالجنة يطبون منو عشاق الويلة. باكر ننسئل، باكر ننسئل ونقول، ونقول الهوي يا حيدري، انا راح اسكت لك باكر، ما شاء الله، ونقول الهوي يا حيدري، هناك الما يضيعون منو عيش. هل شعبان بعياد حسين حسين، ثالث يوم ميلاد حسين حسين، هذا مستهل لك عمي، الله يبارك فيكم. هل شعبان بعياد حسين حسين، ثالث يوم ميلاد حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين،
هل شعبان بعياده حسين حسين ثالث يوم ميلاده حسين حسين هل شعبان بعياده حسين حسين ثالث يوم ميلاده يلا هل شعبان بعياده حسين حسين ثالث يوم ميلاده حسين حسين هل شعبان بعياده ثالث يوم ميلاده هل شعبان بعياده ثالث يوم ميلاده يلا هل شعبان بعياده ثالث يوم ميلاده إلك إلك هل شعبان عفية ثالث يوم ميلاده الله بجفوفي أغصان الورد مغروسة والابتسامة حرة ما محبوسة بجفوفي أغصان الورد مغروسة والابتسامة حرة ما محبوسة باب الحسين اليوم حلوة الهوسة باب الحسين اليوم حلوة أعنه باب الحسين اليوم حلوة الله باب الحسين اليوم حلوة الهوسة باب الله هذا والموالي بوسة باب الله هذا والموالي الله عيسى بسم السابع ضرب ناقوسة ديك اللي فوق عم إيه ما شاء الله هلا هلا ما شاء الله عيسى بسم السابع ضرب ناقوسة واليوم طريت البحر يا موسى واليوم طريت البحر يا موسى قلب اليوم تغريده حسين حسين قلب اليوم تغريده قلب اليوم تغريده غير حسين ما اريده غير حسين ما اريده شفنا العيد من عيده خلها تموت حساده هلا عباس اول ما بدا مولوده هلا عباس اول ما بدا مولوده حيدر إجاه يقبله بزنوده حيدر إجاه يقبله الله هذا البطل هذا اللي يوافع عهوده هذا البطل هذا اللي يوافع وعوده عباس هذا من يجي لحدوده عباس هذا الله زينب تبوس بعينه مو بخدوده زينب تبوس بعينه مو بخدوده عباس خويا بوستي مقصوده عباس خويا بوستي مقصوده يا عباس يا الغالي حسين حسين يا عباس يا الغالي من هاليوم كفالي من هاليوم كفالي عينك دوم تبرالي أنا وياك فدرادة هل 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 شعبان بعيادة حسين حسين ثالث يوم ميلادة تعبتوا هل شعبان عفية الله عباس عباس حلال الشدد عباس عباس حلال الشدد عباس عباس حلال الشدد طلقت الغيرة بصعوبة وجابته تلقته زينب خيته وشالته قبل يسارة وترد اليمنته براية الكرار زينب لفته براية الكرار زينب لفت عباس عباس صاحت واستعد عباس عباس حليل أنا ولد عباس عباس حل عباس عباس حليل أنا ولد يوم أبو الحسن يا نزهر منزله يوم أبو الحسن يا نزهر منزله
مقدم العباس راع المرجلة، مقدم العباس راع المرجلة، هلا بالوفا ينادى يا هلا، هلا بال أعلى، هلا بالوفا ينادى يا هلا، شاور ووصى بساعة كربلة، شاور ووصى بساعة كربلة، عباس عباس انطه الوعد، عباس عباس هالليلة نولى لزم هالراية أبو فاضل وشق صدر الزلم بيها، ومن كثر الزعل مطبوع جف بخشب ساريها، ما كان راية بيدة تقول كان زينب وحاميها عامها هابوها، والله وشلون تطيح اخته منيدة، وشلون تطيح دامت وطابت هذه الأفراح في حب سيدي ومولاي أبي الفضل العباس عليه السلام، ونبقى مع الحناجر الولائية وخادم أبي الفضل العباس عليه السلام الرادود الأستاذ علاء الكربلائي، يتفضل محياً بالصلوات العاليات على محمد وآل محمد. الحفل الكريم، السادة الكرام، السلام عليكم جميعاً ورحمة الله وبركاته. نثر الورد شذى الأغصان فرحاً في موسم الإيمان، نثر الورد شذى الأغصان فرحاً في موسم الإيمان، شهر طيب فاح منه عطره، شهر طيب فاح منه عطره برحيق الورد والريحان. صلوات. بالأفراح بالأفراح نزلت أملاك السماء، بالأفراح بالأفراح الليلة هنت فاطمة، بالأفراح لا تقصر إيه، نزلت أملاك السماء، بالأفراح بالأفراح الليلة هنت فاطمة، بالأفراح نزلت أملاك العرش فرحانة فرحانة، الليلة هنت فاطمة ويانا ويانا، القمر دنق والشمس خجلانة خجلانة، حسين بنوار السماء حيرانة حيرانة، صلوات صلوات بالمهد ويش عضوه، صلوات صلوات نفرح بجيت سوى، بالأفراح بالأفراح نزلت تملك السماء، بالأفراح أرد أسمع منك إيه، تملك السماء بالأفراح الليلة هنت فاطمة، الليلة هنت فاطمة، وبالأفراح نزلت تملك، نزلت تملك السماء، وبالأفراح الليلة هنت فاطمة، الليلة هنت فاطمة، ليلة هن هلا هلا ليلة اي زوار وخدام، ليلة هنت احلى فرحة بمولده، محلاها محلاها، سطع نور من السماء ضواها ضواها، بجيت فرحة فاطمة خلاها خلاها، بجيت فرحة فاطمة خلاها خلاها، خدمته طول الزمن نتباهى نتباهى، وموالين موالين اسمه دوم نردده، موالين موالين، والفرح توه بدا، والفرح توه والفرح شيلها ليدك شيلها، والفرح توه بدا، والفرح توه هلا، والفرح والفرح ايه بالافراح
نزلت املاك نزلت املاك السماء بال ارد اسمع منك ليلة هنت ليلة هنت فاطمة وبالافراح موفور الشكر والامتنان للرادود علاء الكربلائي على هذه المشاركة الطيبة وشكرا جزيلا لهذا الحضور المبارك أسأل الله لكم التوفيق والعافية بحق محمد وآل محمد قضى الله حوائجكم وحوائجنا ببركة الصلوات العاليات على محمد وآل محمد يا عشاق الحسين في كل مكان ختاما ندعو بدعاء الحفظ والفرج لمولانا صاحب العصر والزمان بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى أدخل السرور على قلب أبي الفضل العباس بإعلاء الصوت وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات نهدي للجميع ثواب الفاتحة مع الصلوات